شباب، شخباركم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين. حبايبي، قبل لا نبدأ الفيديو، like وتعليق من ايدك حلو. شباب، هواي راسلوني على الانستغرام وعلى الفيسبوك شلون تهكرت قناتك، يعني هواي. وقناتي كان بيه 100,000 مشترك، قناة كانت فيها 100,000 مشترك. جانا رابط على الموبايل، رابط اجاني غم التعليق، ما اعرف شنو الرابط مال التعليق. نزلت على الرابط، طلع لي هواي، ما اعرف شنو، خصوصيات، تدوس على الفيس، ما اعرف شلون، تدوس على التليجرام ولا التليجرام برنامج تدوس عليه. نزلت على التليجرام، البرنامج دست عليه، ورا دقيقة تشفير حسابك، ما اعرف شو السالفة، تشفير حسابك. شوية رحت للقناة، لقيت ولا فيديو بالقناة، يعني فعلا انحذفت الفيديوهات كلها. شو طبيت على الانستغرام، هم لا، ما لقيت ولا فيديو بالقناة. وهذا حتى الفيسبوك هم طار مني، ما اعرف شنو منين، يعني الحساب جاني الحساب ما اعرف منين. نوب دست على قناة يوتيوب ارجعها، ما رجعت. رحت حاولت وياها بالحاسبات، رحت للمكاتب، ما رجعت وياي. بس يعني شو يقول، الحمد لله والشكر على هاي النعمة الفضيلة. بس انا والله حسبت قناتي، يعني ليش طار منها؟ كان فيها 100,000 مشترك، وغريبا احنا نوصل لمليون مشترك، وطار حساب كله من وراء هذا الرابط. شباب، فدوة همتكم، احسن نوصل مليون مشترك باقرب وقت، فدوة، لان والله كان يعني امنيتي توصل مليون، بس النوب شني، يعني ما الله يعني رزقني بهالقناة، طارت القناة. بس همتكم نوصل المليون مشترك، وهسه راح انزل لكم في تصاميم وفيديوهات اقوى وافلام وكل شيء انزل لكم ان شاء الله. شباب، واللي يريد يجي، يريد عنده حساب يبيع ويدخل فوق من 10K من التيك توك، من الانستغرام والفيسبوك، اللي عنده حسابات يجيني، انا ابيع له وتجي فلوس، يعني فلوس انا قد تجي. اللي عنده حسابات اللي يريد يبيعهن، انا اتكفل بيهن وانا ابيعهن لكم. واريد اصمم له، مثلا اريد اصمم صورة، انا هم اصمم له. دز على انستغرام صورة ودز له صورته، يعني صور مو مثل واحدة واثنين، ثلاثة واربعة صورته، وانا اصمم له وانا خادم لكم. بس شباب، فدوة همتكم نوصل مليون مشترك. والله يعني كلش ضجت على القناة ذيك، طارت، هي طارت، ايش صار؟ صار شهر ونص تقريبا من طارت، اي شهر.